السلام عليكم أعزائي الطلبة. وصلنا لهاد الشابيتر 2 اللي كيدوي على لي زوبليغاسيون ديال الكوميرسون. من بعد ما شفنا ستاتيو ديال الكوميرسون كنا شفنا لي كونديسيون تونون على لا بيرسون اللي خصهم يكونوا في الشخص. كاين لا كاباسيتي كوميرسيال، ما يكونش ديشو، لا ديشيونس ولا انكومباتيبيليتي، ما يكونش كيزاول واحد المهنة أخرى. وشفنا لا كلاسيفيكاسيون ديال لي كوميرسون. كاين بيرسون فيزيك، كاين فيهم لي كوميرسون دو دروا هما اللي كيحترموا القانون. لي كوميرسون دو في هو هذاك اللي كيبيع مثلا داير غير الفراشه، ما راه كيبيع ويشري ولكن ماشي سولون لي ريغل. وكاين لارتيزون داك الحرفي اللي خدام في واحد البلاصه بشي حوايج معدات بسيطه. وكاين لي بيرسون مورال فيهم لي سوسيتي، لي غروبمون دانتيري ايكونوميك و لي اسوسياسيون خصهم يكونوا ابيت لوكراتيف، هدف ربحي. وعاد من بعد عندنا لي كونديسيون تونون ا لاكتيفيتي. كاينين دي زاكتيفيتي اللي هما كوميرسيال بار ناتور، بحال ليكستراكسيون، ترانسفورماسيون، لا ديستريبيسيون وداكشي ديال لي سيرفيس. هادو بار ناتور ils sont كوميرسيال. وكاينين شي وحدين بار لا فورم، بحال لا لتر دو شونج والبيا اوردر ملي كيكون سينيي لوبجي ديالو واحد ترانزاكسيون كوميرسيال. وكاينين لي اكسسوار وكاينين لي ميكست. وعاد من بعد خصنا لابيتود، يعني داك كوميرسون خصو يكون كيزاول هذيك المهنه ابيتويالمون و تكون اتيتر برينسيبال، يعني هي مناش كيربح وسائل العيش ديالو. وتكون اون سون نو، تكون السميه ديالو ماشي خدام عند شي واحد تاجر حتى هو غادي يتسمى تاجر، لا، اي بور سون بروبر كونط. هادو هما المسائل اللي شفنا. دابا وصلنا لي زوبليغاسيون ديال الكوميرسون، الواجبات اللي خاصو يدير الكوميرسون شنو هما؟ اوتر لوفرتور دان كونط بانكير او بوستال، بالاضافه لفتح حساب بنكي او بريدي، لي كوميرسون سون جوستيسيابل دون بوبليسيتي ستاتوتير او ريجستر دو كوميرس. خاضعين هاد التجار لواحد الإعلان قانوني في هاد السجل التجاري et d'une comptabilité descriptive de leur entreprise. خاصهم يديروا واحد الكونطابيليتي اللي كتوصف لنا الشركة ديالهم والعمليات اللي كتقوم بها هذيك الشركة. لا بروميير سيكسيون هي هذه l'ouverture de compte bancaire. L'article 18 du code de commerce affirme que tout commerçant pour les besoins de son commerce أي تاجر بارابور الاحتياجات ديالو، الاحتياجات ديال التجارة ديالو، a l'obligation d'ouvrir un compte. ضروري خصو يفتح واحد الكونت dans un établissement bancaire، واحد المؤسسة بنكية، ou dans un centre de chèque postal ولا مركز ديال الشيكات البريدية. À ce niveau, le commerçant doit opérer par chèque barré. ملي كيوصل لهاد المرحلة التاجر خصو يكون كيتعامل بالشيكات. الشيكات يكونوا باري، يعني فيهم دو بار. ملي كيكون الشيك باري كيعني هداك اللي تخلص بداك الشيك ما يمكنش يمشي للبنكة ويقول لهم خرجوا لي الفلوس، يعطيهم الشيك ويعطيوه الفلوس. ضروري خص داك الشيك يدفعو في الحساب ديالو ويتسنى يدوز داكشي في الحساب ديالو، عاد يمكن ليه يخرج الفلوس. هذه هي باش كتنفع شيك باري. كنكونو كنديرو ليه واحد جوج شرطات، جوج خطوطا متوازيين. ولا داك البيع والشراء اللي كيدير يتعامل يا اما بار شيك باري ولا لتر دو شونج ولا فيرمون. tous les paiements en leur montant est supérieur à 10 000. كاع ديك الخلاصات اللي كيخلص وهما فايتين 10 000 خاصو يدير يا اما شيك يا اما لتر دو شونج يا اما فيرمون. هاد 10 000 كانت ديال 2018. في العام 2019 كانت 5 000. الا فتي 5 000 خصك تخلص بار شيك، ما تخلصش اون اسبيس ماشي نقدا. et ceci dans le souci de réduire les paiements en espèces
باش نقصو من هذاك الأداءات النقدية et aboutir à une diminution de la fraude fiscale ونوصلو لواحد الهدف اللي هو نقصو من هذاك الاحتيال الضريبي. تاني اوبليغاسيون عند لي كوميرسون هي لا بوبليسيتي او ريجستر دو كوميرس، خصو يدير واحد الاعلان في السجل التجاري. لو ريجستر دو كوميرس شنو هو؟ est un répertoire officiel، هو واحد الدليل رسمي ديال لي بيرسون، ديال الاشخاص الذاتيين والمعنويين اللي كيمارسوا التجاره، كي اكزيرس لو كوميرس. c'est un support de publicité destiné à faire connaître l'existence، هو واحد الوسيلة إعلانية كيسمح لنا باش نعرفوا الوجود والمميزات des établissements de commerce، ديال المؤسسات ديال التجارة، en fournissant tout l'enseignement، وكيعطينا كاع المعلومات par voie de copie ou d'extrait، عن طريق واحد النسخة ولا واحد الموجز مصادق des inscriptions qui sont portées ديال داكشي اللي مقيد في هذاك الريجستر كوميرس. لورغانيزاسيون ديال الريجستر كوميرس كيفاش كتكون؟ كيكون واحد الريجستر لوكال، كيكون او نيفو لوكال، il est tenu par le secrétariat greffe de chaque tribunal de commerce، كيكون واقف عليه وكيسيروا واحد في واحد السجل ديال الامانه في كل محكمه ديال التجاره، او ا ديفو دو تريبونال دو بروميير انستونس، وإلا ما كانش المحكمه ديال التجاريه في هذيك المدينه كيكون هاد السكرتاريا غريف ديال تريبونال دو بروميير انستونس العاديه، سو لا سورفيونس دو بريزيدون دو تريبونال، تحت الوصاية ديال رئيس المحكمة، ou par un juge désigné chaque année à cet effet، ولا من طرف واحد القاضي اللي كيتعين كل عام لهذا الغرض هذا. L'inscription doit être faite au greffe du tribunal dans le ressort duquel se situe l'établissement principal du commerçant. خاص هذاك التسجيل ديرو عند هذاك السجل الامانه ديال هذيك البلاصه اللي انت تابع ليها داك التاجر. كنتي مثلا في كازا خاصك تقيد في المحكمه التجاريه ديال كازا، كنتي مثلا في تطوان خاصك تسجل في المحكمه ديال تطوان، يعني لوكالمون. ou le siège social de la personne morale، فين ما كان السياج سوسيال ديال بيرسون فيزيك ولا مورال كيخصو يتقيد هذاك التاجر. لو غريف شارجي دو لا توني دو ريجستر، هذاك الكاتب اللي هو مكلف باش بهذاك الريجستر، دوا ترانسميتر او ريجستر دو كازابلانكا لي رونسينيومون بريسكري ا سيت فان. هذا الكاتب هذا اللي مكلف بهذا الريجستر لوكالمون، كل واحد في واحد البلاصه، واحد في تطوان، واحد في طنجة، واحد في العيون، واحد في اكادير، كلهم كيصيفطوا داك المعلومات ديالهم لهذاك الريجستر ديال كازا، حيت كازا داكشي سونطراليزي، يعني بحال الا قلتي مجموع كيجمعوا كاع لي رونسينيومون تماك، وهذاك اللي في كازا هو الريجستر سونطرال. Il est destiné à centraliser les renseignements relatés dans les divers registres locaux et d'en assurer communication par voie de certificat. هاد الريجستر سنترال كيجمع كاع المعلومات اللي كاينين في لي ريجستر لوكال ديال المملكه كلها، باش الا بغينا شي معلومه كنقدروا ناخذوها فاسيلمون. Il est donc un second original des registres tenus au niveau de chaque greffe. Son utilité principale، القيمة ديالو اللي هي principale، découle de sa publicité، كتجي من هذوك الإعلانات اللي كيداروا فيه. La finalité étant de mettre au courant les tiers des faits susceptibles d'affecter la situation des commerçants. الهدف ديالو هي كيعلموا هذوك الاشخاص الاخرين، التجار الاخرين،
ديال المسائل اللي تقدر توقع لأي تاجر. إلا شفتي مثلا واحد التاجر اللي هو اون ليكيداسيون جوديسيير، فاش كيديروا ليه الإعلان في هذا الريجستر دو كوميرس وانت عارفو اون سيتوياسيون ديال ليكيداسيون جوديسيير، ما غتبقاش تتعامل معاه. ولا كنتي كتعامل معاه وكتسالو شي حاجه غادي تمشي تشوف كيفاش تروكوفري داك الفلوس ديالك تخلص فيهم. هادشي علاش كيصلح هذا الريجستر سونترال. غادي نحبسو الفيديو ديالنا في هاد النقطه هادي ديال الريجستر سونترال. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نكملو داكشي اللي باقي لينا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.